على اصلا الجماعة باش يعرفوا les membres، حنا ما خصينا حتى واحد اللي هنا ناخذوا الكات. شوف، باش ما تقلع بها. On avait sollicité plus de 200 sponsors. Les réponses تاعهم كاع négatives. انا قلت لكم، انا عطيت لكم كاع les faits. ناس تهضر على توارك، تهضر على الصحاري، تهضر على هادي. الناس الله يهديها ما على بالهمش واش صار. راكم جيتوا من la conférence de presse، راكم ديتوا كاع الوثائق، سمعتوا كاع واش كاين. Donc انا دوك suis obligé de passer l'assainissement de la fédération. ما يخفالكمش بلي الحكاية هذه تاع التوارك jusqu'au jour d'aujourd'hui جاو هضرنا معاهم، عطينا لهم les un cahier des charges. Donc s'ils remplissent les critères تاع ال cahier des charges مرحبا بهم، s'ils remplissent pas حنا ما عندنا ما نديرهم. Donc حنايا كي بدينا en début de saison, il y a eu aucune proposition. ما كاين aucun club ولا aucune ligue اللي elle a essayé d'organiser. C'est clair. يخدم اللي وقف هذا ما فيها كان. و participa يقدر يناقضني، يقول les statuts sont clairs. يقول لي les statuts sont l'événement تاعك ماشي مليح ولا غلطتوا هنا، يقول oui ou non, il a droit. ما عندك لا pilote، ما عندك ما organisé، ما absent، يجي من عام لعام l'assemblée. انا ما نقبلهاش يجي يحاسبني.